بوس ايدك رجع لي المصاري، بوس رجلك رجع لي المصاري. لك يا اخي بست ايدي، استفدت شيء؟ لا. رجعوا لك مصاريك؟ لا. ليش انتو شعب بحب ينزل؟ طب انت اللي عم بتزلني اخي، صار لهم 3 سنين المصاري، ايمت ناوي ترجعهم؟ لا ما بسمح لك، صار لهم 3 سنين الا 3 ايام. ايوه اخي 3 سنين ل 3 ايام، طب اعطيني اياهم بالتقسيط خيو، اعطيني اياهم كل شهر 200. لك يا اخي انت بطلت تطاق، حل عنا. انا بطلت اطاق؟ ايه ودع لي الشيك تبع ال 250 الف درهم بالبنك بسرعة بسرعة يا ابني. خليه يصرف لك مكافأة 10000 درهم. ها ما شاء الله، الله يتم مبارك، صار عندك معرض كبير ما شاء الله. طيب خيو، ايمت ناوي ترجع لي مصاري كونه هيك الله رزقك؟ لك اخي انت بطلت تستحي، يعني بطلت تستحي، كل سنتين ثلاثة بتنط لي. خلص انسى اخي تشتغل عندي. وشو بدي اشتغل عندك؟ بياع سيارات. حبيبي انا هيك وماني محصل مصاري، لك انا مسامحك بالمصاري دنيا واخره. شو بعصا؟ كلهم 7 سنين الدينة، ليكو الفراش عندي موظف عندي صار لي 15 سنة متدين منه 500 درهم. لا حول ولا قوة، اخي شعب ما بيفهم.